الحمد لله انا مسلم طلبت الشهاده فرزقت بها. اشهد ان لا اله الا الله، اشهد ان محمد رسول الله. انا ما داير اقتل الناس، انا ما داير اقتل الناس، انا ما داير اقتل الناس. سردوا الحكم ما عندهم، مسلمين على العين والراس، كفار ما عندهم شيء في الشارع، ما عندهم. اننا مسلمين، اننا مسلمين، الحكم لله واللي بعده للمسلمين. كفار ما عندهم شيء ما عندهم. نموت واقفين، شيء ثاني ما نعرفه، شيء ثاني ما نعرفه. جمعتوا كم ناس؟ راسي عديل. انت جمعتوا ناس كم؟ جمعتوا كم ناس؟ ناس وين؟ انت جمعتوا تقتلوا كفار، جمعتوا كم ناس؟ ما قتلت ولا كافر، بس داير اقتل. داير نعرف، داير تقتل كافر صح؟ ايوه. وانت جمعتوا كم ناس؟ كيف؟ من هناك جمعتوا كم ناس؟ محل تهمنا. تقتل كافر جمعتوا كم ناس؟ انتوا كم؟ الجماعة ثاني وين؟ انت مجاهد صح؟ وين اخوانك الثانيين؟ وين اخوانك؟ مجاهد في سبيل الله، وين اخوانك؟ ومجاهد في حبها. تبي شنو؟